Usine électroménager للبيع، عقار وحده ولا ماشينات بالوحدة ولا كلش على بعضاه. كاين 25% تخفيض خاوتي. اليوم لما استمتعت معايا بالفيديو تدي معلومات في حياتك ما شفتهاش. نبداو بالإدارة ومن بعد ب l'usine، ماشينة ماشينة خاوتي، وأهلا وسهلا بكم. صلي على الحبيب قلبك يطيب. اليوم جبت لكم l'affaire الهربة ربي ما كان والو. اليوم خاوتي عندنا واحد l'usine جديد double V، مازال ما خدمش، بالماشينات تاعو بالارض نتاعو بونكاراتو، نبيعو كلش كيما راه. اللي يحب يدي ماشينه نبيعو له ماشينه، واللي يحب يدي كلش نبيعو له كلش، واللي يحب يدي العقار وحده نبيعو له العقار وحده. كل الطرق تؤدي الى مكة المكرمة، الهربه ربي سبحانه. تعجب دائما دائما صليونا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. خاوتي عندنا هذا l'usine عبارة على 4000 متر مربع، مقسومة لزوج اونغارات كبار مفتوحين على بعضاهم، دايرين شكل L، دايرين شكل E، حاشا اسمحوا لي خاوتي. وعندنا الساحة كبيرة كيما راكم تشوفوا، كلشي منظم، دخله تاعك امورك poste police، l'électricité تاعك هنا ثاني مريقله. عندك الادارة هاي وراهي خاوتي، الادارة مفصوله جاية في كوانه بعيدة على الاخر، حاجة ليكس تاع الليكس. خاوتي اليوم الفيديو هاني درتو لكم طويل، الله غالب، لازم تتمتع، لازم تدير نظره في حياتك، لازم تدير حلم يكون قدام عينيك تشوفه. ما نقدرش نقصب لك فيها انا، هذا مسرع لكم شوية الكاميرا في الادارة، لكن من بعد في l'usine وشرح الماشينات واحدة واحدة. هنايا chauffage central وسخانه l'essentiel، برودة سخانه، امورك كلش واضح. المبنى كامل مجهز باحدث الامكانيات خاوتي، راكم تشوفوا ثاني مفيني لابسط التفاصيل. عندك premier étage مقسوم ربع بيروات و salle de bain، حاجة ليكس تاع الليكس تاع الليكس. ادارتك منظمة، موظفينك مرتاحين، انتايا مرتاح، امورك مريقله مستيكيه بشكل منطقي واستراتيجي. من الاخر كلش منظم خويا. من نهارك هذا l'usine ارواح خويا استثمر، ابدا مباشرة la matière première لا حبيت بال machines اللي عندك تاع électroménager، les presses hydrauliques، وعندك ال four تاع ال peinture، هذوك نعرف لكم كلش على بعضاه. تبدا direct. حبيت تجي تشري بالماشينه مرحبا بيك، حبيت تدي العقار وحده مرحبا بيك، راه كلش واجد للعمل. حاجة من الاخر. deuxième étage ثاني مقسومة تقسيم خيالي للادارة، انه كي يجيك انسان محترم تستقبلوا استقبال يليق بالعملية اللي راح تتم بيناتكم تاع البيع والشراء، تقدرها حق التقدير. من الاخر طول انايا من قوة وجمال المنظر تاع الادارة وليت نشعر باللغة العربية ارتجاليا يا مخلوق. كوزينه امورك واضحة، salle de bain واضحة، الادارة بيرواتك بيبانك كلش واضح خويا مفينيا. ارواح ابدا عملك مباشرة. قلنا المقر راه في مروانه ولاية باتنا، عندك 4000 متر مربع double façade، حاجة ما شاء الله مقسمة تقسيم عملي جدا. عندك هذوك ثاني زوج les conteneurs راهم للبيع، يتحلوا من فوق ما يتحلوش عادي، ثاني اللي حاب يديهم وحدهم مرحبا به. لونغارات سما يتعدوا ثلث اونغارات لخاطر قلت لكم دايرين L و L حرف E. هذو الزوج اللي حاب يديهم خاوتي، نبيعوا له وحدهم ثاني، كل شيء راكم تشوفوا فيه. تحب تدي حاجة وحدها مرحبا بك. نبداو خاوتي بال compresseur البرا. عندنا ال compresseur هذا 1000 لتر تابع الماشينة تاع الهيدروليك باش يوفر لهم الضغط المطلوب. هاو راه 1000 لتر ماركة بيما. ندخلوا لداخل دروكا l'hangar وتتبدل العقلية خاوتي. تبع معايا حرف بحرف l'affaire تاع الابطال وتاع الرجالة وتاع الزعماء. واي استفسار ولا اخلي لي رسالة في الصفحة، ولا عيط لي في رقم الهاتف، ولا اتصل بيا واتساب. كل الطرق تؤدي الى مكة المكرمة. مرحبا بكم خاوتي. نظرة سريعة على الماشينات واش كاين، les presses hydrauliques، ال rouleau تاع الحديد، ال pliante، ال saiseur. خاوتي دوكا رانا لداخل في l'usine، دوك نعتله لكم ماشينة ماشينة، لخاطر راني كاميرت لكم l'hangar، الساحة، الإدارة. دروكا وقت ال machine لعبتي نبدا نشرح لكم فيها بالحاجة. تابعوا معايا خاوتي قلب الحبة direct تشوفوا الماشينات. خاوتي نبداو بالماشينة هذه هي الأولى. هذا ال four les peintures، هذا ال four دخل له la tôle، هذه شركة تركية ال made in تركيا. هذا هو ال four، هذا four ضخم يحتاجوه في مجالات بزاف. تحب. نبيعوه لك وحده نبيعوه لك، تحب تدي l'usine complet نبيعوه لك، تحب تدي غير l'hangar وحده نبيعوه لك. انت فصل نلبسو، هاهم يفوتوا هنا، هاك شايف وين يتعلقوا هاكا، وفيت la circuit تاعهم، هاهم كل متصلين بعضهم. هذول chambres، هذو شنابر، ها complet فايته فيهم هذه الجراره هاي وراي هكذا كامل كامل. ندير لكم دوره كاملة عليه، معليش خلي الفيديو يجي طويل، بس اللي حاب يفهم يفهم على الصح. دوكا ها هكذا، هذا دخل له اي atole تعلقها في هذه المجرى، تمشي تبنترها لك كما تحوس انت. هذا يقولوا له ال four اللي بنتر، دخلها لل four تخرج مبنتر. هاي وراي، شوف شوفوا la chaîne تاع وين تعلق ذيك الفوق خاوتي، شوف عندها مراحل تفوت عنها، يسخنها ولا مش عارف يدلها، ومن بعد يدلها produit. l'essentiel اهل الاختصاص راهم على بالهم، انا مهمتي غير نفهم برك واش كاين. ايوا jamais خدمت، jamais مست مس، دخلوا لل four يتبنتروه، l'essentiel اهل الاختصاص راهم على بالهم. دروكا خاوتي نروحوا les presses hydrauliques. les presses hydrauliques كاين منهم بزاف. les presses hydrauliques شغل تجيب طوله تاع حديد plat تقلبها لك كيما هاك بالاشكال اللي تحوس عنها، تبدل غير ال moule. هذا عندنا منها ثلاث احجام ولا اربعة ولا خمسة، الله اعلم، دوك نصورها لكم حاجة. هذه ال presse الاولى هاي وراهي، شوفوا ال rouleau تاع الحديد تاع الطولة كيفاش طوله، ومن بعد يخرجها واش ظهرت له، خرجها انواع واشكال. المهم انواع واشكال راكم فاهمين انتم. هذه ال presse الاولى، وها هي fiche technique تاعها، ديروا له capteur خاوتي باش ناهي هكذا. تدخل الحديدة هنا، يهبط عنها ال presse، سما تبدل غير ال moule تاعك. سما هذه تصلح ثاني في مجالات بزاف، هذه خوتها بصح اقل منها في ال tonnage. هاني دوك نصور لكم fiche technique. ها تخدم كيما هذه هي خادمتها ال presse. ها شوف، ها هذه la tôle خادمتها ال presse، تخدم لك هكا اشكال بزاف. ها هكا، سما على حساب انت ال moule اللي تحطه هنا، هي تهبط عنه تكون طولها normal كيما نعدت لكم هذيك ال rouleau لهيتي، تهبط عنه تشكله كيما ها. هذه زوجة، ها ديروا لها capteur ثاني، هاي ماشينتها. وهذه الثالثة الصغيرة فيهم نفس الخدمة تاع هذا وين تاع هذو الزوج. السعة كي الحجم برك تاع la pression تاعها كيما هذه capacité تاعها 200 طن، الاخرين اكثر. ها قرا هاي راهي يا اخي. ومن بعد عندنا هذه ثاني presse، هذه هنايا يركب ال rouleau، هنايا يركب ال rouleau تاع الطولة، يركب ال rouleau هكا وهي تجر منها rouleau يدخل هنا كيما راكم تشوفوا. هذه هاكم تشوفوا يدخل هنا، تمشيه باش ال quantité، باش هنا هذه تبريسي وتطلق، تبريسي وتطلق. هذه هنايا كل جراره، هذه راه هنا كل كبه تركب فيها الحديد هكا وتجيب سلالها هكا وتروح تخرج من هنا. هاي ال capacité تاعها هذه وين هي؟ هذه ال capacité تاعها وين هي؟ وين حطوا لها ال capacité تاعها والله ما على بالي. ودركا نروح هذه نفس الخدمة تاع هذه، لكن هذه أقل منها في ال capacité. ها ال rouleau تاع يركب ال rouleau تاع الحديد، rouleau تجبد منه هاكا لهذه، ها تدخل منا، تدخل منا تبريسي لهيه. ايوه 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 ايوه. عندنا دركا هذه presse صغيرة، presse hydraulique ثاني تضغط واحدة منا. هذو قدها ال capacité تاعهم. والله مانيش عارف منين هم حاطينها. ايوا كيف كيف، ها كيف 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 كيف. هذه capacité تاعها قداه. ايوا ايوا عندنا دروك la pliante، عندنا vestiaire، ها vestiaire، هاكا تواليت، امور واضحة. هادو بقاو لنا هادو زوج ماشينات. عندنا ماشينه الاولى هذه اللي تقطع الطولة، دير لك الكاريات على حساب واش تحوس انت، الاشكال اللي تحوس عنها. ها تقطعها لك تكون طوله rouleau منا كيما فهمتكم. ها قصوا كيما ظهرت، تقصوا كاريات قدش الطول قدش العرض منا. كي تقص تفوت اللهنه، اللهنه هذا اللي يدير لك القوسه تاع ال coin، هذيك ال pliante، هذيك اللي pliée. ايوا ال pliante، pliante هذا هنا. احنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. يا المشاهد الخاص، يا حبيبي، يا عينية، ما تنساش تشارك لنا الفيديو، درنا متابعة وتعلق لنا على الاخر اللي من اللورة هذه. انا قلنا لك ال four تاع ال peinture، وهذو les presses الكبار، وهذو الزوج اللي قلت لك تقص وت plier، واللي منهيه les presses هذوك اللي ثانيين على الدورة منهي خاوتي. شوف هنا l'offre وشيه، نقدروا نبيعوا لك العقار وحده لو عدت محتاج العقار، نقدروا نبيعوا لك ماشينه من الماشينات لو تحتاج ماشينه، نقدروا نبيعوا لك كلش على بعضاه، نقدروا شوف نديروا معاك الحلول الكل. ما عليه غير ال numéro اللي راه في الشاشة تتصل به تدي مزيد من التفاصيل، وربي يرزق الجميع ان شاء الله خاوتي. هذا واش نقدر نقول لكم. تحية ولي خاوتي.